سلام كبرات تختاتلتي عوا channel كمي اللخو نحنا እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም አለና ስኻትኩም ግን ኣብዝ ዘለኹም ሰላም ክትህዱለይ ናይ ኩሉ ግዜ ትምኒተይ ክብራት ይሕዋተይ ኢሎም ማዓንቲ ግልጽ መረዳእታ ክህመጽ ዘለኹ ስፈስ ብጣዕሚ ክባር እንዱ ዝኸይድ ብፖስታ ይኹን ብዲኤችኤል ንምንታይ እዩ ከመይ እዩ ክነግረኩም ኢሎም ማዓንቲ ማለት እዩ በተለይ ብዙሓት ከን ስፈት ደልያ ግን መስደድኡ ክነግረክን ከለኹ ብጣዕሚ ይኽን ኣነ መጀመርያ ግዜ ከይገዛእኹ መስደድ እየ ዝነግር ንምንታይ ሰብ እዚ መስደድ እዚ ክኸፍል እንተኮይኑ ገዚኤ ከልኡ ከሊ ይኽእል መስደድ ዘይኸፍል እንተኮይኑ ግን ያው ኣነ ግን ታብ ምድካም ዓዲ ውዕል ማለት እዩ መጀመርያ ንሱ ምዝራብ ይግልጽ ንዲኤችኤል ወይ ከዓ ፖስታ ደዊለ ሓቲተ እየ ዝዛረብ ስለዚ ብጣዕሚ ክባር እዩ ከም ትብላና كمي كم زخانة بدن بجير جلس كرد أكن يجلس بقدر ما يكون بس تخيل عقمي جلس جير أرد أكن نيرجن بزحات زي ترد أكن يحواتي على خنس لازم بدي أجلنا ببوستان كما يخير كري أكن بدي أجل بكارتون يزخفل لكن ببوستا جير بكيلو يزخير لكن يسلازم بدي أجل قبل كله بكارتون كما يمثل لكن كارتون نايدي أجل قطر الله ويو قطر 4 قطر 5 قطر 6 عملت قطر 4 5 خلي حز قطر 5 عني 10 خلي حز قطر 6 عنا 14 كيلو يزحز مالته يسلازي تا كارتون جن زئت خانت تخلع واقات بتا كارتون خا تخيد بت زئت خاي كيلو اي تخفلني خا دي اتش ال بكارتون يوم زخفلخا سفا يكون حرج نجار يكون مالته سلازي سفا جن نابزل على كارتون يوم زوسدو نمنتاي سفا قموت خنوح يخيل قنو حتصر ويك عن كنوح يخيل سلازي بدي اتش ال ناي قطر 4 كبتات رياض لك ناي قطر 5 قريت انا قطر 4 زيايه قطر 4 زي اخوينا 5 خيل ايات حز اذا خاتون زي 5 خيل اتخنالا حنت خيل اتخنالا واقع حنتيا ناي تا كارتون يتخفل نعمنت نروي كنقركن نروي 5 خيل سيد دزيا 23 شحن 365 كفيل لا مالتيو جين حنت خيل تتخون كن نبعت السدد حنت جا واقع مالتيو كتفوت وزلكن قطر 5 كون 10 خيليات حزقن 5 خيل اتخنالا 6 خيل اتخنالا 7 خيل اتخنالا حنت جا واقع 5 قطيطات ريا زلدخن خاطويا مالتيو 10 خيل تحز نزيا مع ريا واقع جن عادي فلالي واقع مالتيو كنقركن عادي فلالي جن بزي ايا نعملت ازيا ورق مصو سددلي وتورق مصو نشتيا جن تا كارتون قفح سلازغات بيتا زي اخو اتوالدني تا كارتون كعاني قفح سلازغات ابزياتي ابزي اكسداغن بزح ገንዘብ يمزحاتوني مالتيو እና بتاع كباريو بوزي يزخي دي اتش ال مالته يكنغرك እንደልየ ንኣብነት መሰው ታሽሙ ዚ ጊዋ ወገረ خسدد ኣብ ቁጥር 10 ገለ እዮም ዝሰድዎ ማለት እዩ ብጣዕሚ ከዓና ብልዕልዒ ይለክን የ980 100,000 እዮም ዝብልዎ ብካርቶን እዮም ዘኽፍሉኻ ኣብቲ ካርቶን ግን ድላይካ እስካዕታት ፈቅዳ ኪሎ ድላይካ ክትእትወሉ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ እዚ ተረዲኡን ኮን ተስፋ ይገብር ስፈ ንምንታይ ክባር ዝኸውን ኣብ ዲኤችኤል እቲ ስፈ ወይ ቁመት ነውሕ እንተኮይኑ ኣብ ነውሕ ካርቶን ኢኻ ትእትዎ እቲ ካርቶን ከዓ ትቁጥሪ ብቁጥሪ ብደረጃ ስለ ዝኸይድ እቲ ቁጥሪ ዝለዓለ እንተኮይኑ ዝለዓለ ዋጋ ኢኻ ትኸፍለሉ ንዓመት ኣብ ቁጥሪ 8 እንተኮይኑ ዝለዓለ ዋጋ ይብልኹ ኣብ ቁጥሪ 10 እንተኮይኑ እቲ ካርቶን ዝለዓለ ካብኡ ዝለዓለ ዋጋ እዮም ዝብልኺ ኣብቲ ቁመት ነቲ ስፈስ ኣየናይ ካርቶን እዩ እቲ ቁመት ዘእትዎ እዮም ዝብሉ እምበር ኪሎ ኣይኮነን ዝመዝኑ ዲኤችኤል ናይ ስፈ ኪሎ ኣይኮነን ዝመዝኑ ጥልፊ ኮነ زي صفاتات كونه ማለት ጥልፍ ንኣብነት ክቅነስ ዘይኽእል ነገራት እዩ ዙርያታትኩም እዩ ታ ኪሎ ዘለታ ሚዛን ናታ ተወሰኸ ንኣብነት ታ ጥልፊ 5 ናይ ብዙሓት ሰባት ኣብ 5 ቁጥሪ እንተኸይዱ ካብ 5 ኪሎ እንተሓሊፉ ናይ ተሕልፊ ካፍታ ንሓንቲ ኪሎ ትፍቀዳ ዋጋ ንኪሎ ክንድዚ ኣያታ ካፍታ ሓንቲ ኪሎ ትፍቀዳ ዋጋ ንላዕሊ ዕፅፍ ዋጋ ይኽፍሉኻ ንምንታይ ጥልፊ ክትቅንሶ ላይ ትኽእልና ሕሩጭ ነገራት ግን ያው ካፍቲ ኪሎ ዝፈቅዶ ብዕፅፍ ዘኽፍሉኻ እንተኾይኖም ክትቅንሰሉ ትኽእል ኢኻ ጥልፊ ወይ ከዓኒ ሰፍእ ነገር ግን ዝኾነ ስፈታት ነገር ግን ክትቅንስ ስለይተይ ግዴታ ኢኻ ትኸፍል ስለዚ ዋጋታት ካፍቲ ጥሑን ነገር ብዕፅፍታት ዝኾነሉ ክትቅንሶ ስለዘይትኽእል ዋና ነገር نامنت 5 جلن كيلو حسكان تخيل كم نافت عد زفكر 5 مبتحتي هاجر 5 خيل يزفكر 5 خيل حسكان تخيل انت وين كان نامنت كا 5 خيل انت حليف حرج تقنص الليغا صفه ويك عن طلف كن كتقنص اي تخلنيخا متم طلف ويك ع زورياتات كتقورص اي تخلنيخا صفه كن كتقورص اي تخلنها ግን توسيخا ግዴታ ታ ግራም ዝወሰኸት ወይ ከዓኒ ታ ዝወሰኸት ኪሎ ድያ ፍርቅ ኪሎ ድያ 500 ግራም ድያ 200 ግራም ድያ ክንደይ ወሲኻ بأمتن بعصف تخفل نزو يزخبد مالته بدي اتشل توانا زخورة عني قومتنا عملت موسو تبلع عبي كارتون يزد لي موسو
كأو بوتات بتقطر سلا زخرق عن بعصفتات يخفلوها جواو قن سفح سلا زخون انجرا مقمت جواو بصفحة كارتون يوم زخدو سفح كارتون سلا زخون جزف سلا زخون بعصفتات يخفلوه مالتنا عملت مبلع قرسي مخنبياتات عب قطري حمشته شدشته قطري كومتات كخدلكا يخلي مستعشمو مالتو مس حرج نجار كم شرو بربره قلع حبيركا كتسدد تخليخا اذا جزفت نجار نعمنت كم سفت اززاني حنباشا مغربي لكن ليمات نملكع لكن تاززاني ليمات كعني بقومه تبلكا قومته نوح زبل ايو عودي كان تبلكا قون صفحات يدلي اي صفحات كارتون يوسن ايو سلازي نعو ايو واغا كخبر زخا عليه مالتو كارت بقى دي اتش ال كتفوتو زلك بكارتون يوم زخفلخا بكارتون تا كارتون كندي كيلو تحز كندزي كيلو ايا بقى نايتا كيلو تحزا ناتا اخا تخفل بقى سفل اكا طلفل اكا نايتا واقع كارتون تحزا اخا قرشي تخفل مالتي نوز يجي بطعم كبار كخون زخل حروج نجر كم تزبلكن زلغو قنس يخليو ازي سفن خالوت ጨርቅታት ነገር ግን ቅንስ ስለዘይخل ናይታ ዝወሰኸታ ካፍታት ፍቀዳ ብጣዕሚ ዕጽፍታት እዮም ዘኽፍሉኻ ማለት እዩ እቲ ካርቶን ከም ኣብነት ቁጥር 5 ቁጥር 6 ኣርኤክን እዮም መእተው ማለት እዩ ስለዚ በዚ ክትከዳለክን ስፈኽተ እዝዛ ከለኽን ብዙሕ ገንዘብ ከም ተኸፍላ ክትፈልጣለክን ወይ ከዓኒ ከም መብልዕ ቁርሲ ንእስ ዝበለ ከም መኸንበያ ግን ኣብ ቁጥር 6 ኣብ ቁጥር 5 ከከም ዕብየቱ ክኸደልክን ይኽእል እዩ ማለት እዩ ካብኡ ግን በታ ካርቶን ንሳ ስለተኸፍላ ካሊ حروجات نجار كم شرو بربرة حلبت كتوالو تخلي أخن نايتي حلبت نايتي تجوز واقع أخن تخفلان بري بتصفى نجار انتخفيل كن نايتا كارتون كرشي نايتي خالوت حروج نجارات كتكفلا أي تخفلاني خن من تاي تا كارتون تخفيلات أبقى زي تخنقت لخنانا اسكعتا تفكدا كيلو اسكعت مزن دلايكن كتوالات تخلي أخن مالتي ترديكم كون تسفى يزجبر نا بوستا خاك حلف مالتي بوستا سفى بكيلو ايام زخفلخا بكيلو ميزان بكارتون يكون زخفلخا بتعشو ايام زخفلخا بميزان يا تاسفه تا قلقل تخون تا مسو تخون تا زخون يكون نجر توسيل كن اب بميزان يوم زخفلخا مالتيو ميزان كعكم يمسلكن كم تزور كون كم تدي اتش ال حنت غزينا حنت هاجر كندي كم تسدد كيلو زفقدو بوستا غود كم عمطن اللو كيركا بحدا معلت كن كنت تفكرنا بحاجر 5 كيلو نابنتنا بحدا هاجر زفكرت خوينو 5 اب كل كارتون جيكا او تالا تطوت خليخا جن 5 كيلو تمجمعت 5 كيلو حنت تخيل كاو تخال اي تفعن دحر غزيه تخدلكا مالتيو سفه بخيلو كخفلخا خلو نامنت حدا حانتي جواو ويك عن موسو انت عزيزاتني كيد خمزنا اي تا هاجر ناوي هاجر يا امزولخا وغنابزي هاجر نخندزي اكيلو كندزي ايات فكرنا حانتي غزي خلخا ايم سفه نغا تخوينو غن زلعاله كيلو انت خوين يسدلك ايم جن نايتا كافتا هاجر تفكدا كيلو انت وسخا خاني بعصفتات كعن يخفلخا ايم قرشي مالتي نابنت 5 كيلو تفكر تخوينا وي كندا وي جرمن دي وي غله تفكر تخوينا خمو كاب 5 كيلو وي تاغيوا وديا وي تاغلغل ديا انت حليفه مالتيو تاز حلفت كيلو بعصفي وي 20 وي 30 شقرشه وسيخم يمسدخا مالتيو نايتا زوسخت بطعم بعصفي يوم زخفلوخا نسفه كم انمتاي سفه كم دي اتش ال مالت كتقنسي تخلني خاسفه حورج نجار جن كافتا تفكدا نت ميزانيلكا احليفكا ولا خت كيد تخمو كا اوفتي دي اتش اف بوستا بيت كيدكا توم زنومو زقنس تحليغو حورج نجاري كتقنسو تخليخا تابش حت تخفل بعمك زي يخونا نجارات شحات خت تخفل عمخت زي مال نجارات مالتيو حورج نجار كتقنسو تخليخا سفا نجار جن ولا 100 دقيقه ولا 500 دقيقه ولا 300 دقيقه جرام وسخا تخوينا بشحات يم زخفلوخا نمنتاي كتقنسي تخلنيا ببزح خوينا نعمنت زوريات الفي إززا حدا كاو نسخا كتسدلن كافتا 5 كيلو يحلف مچم تا زوريات كون تا طرف قرص اي تخلنيخا قديتي اخ تخفللا بعصفتات تخفللا مالتيو سلازي يقناس يم بعصفتات زخفلوا ترديكم كون تسفا يزغبري حواتي سلازي ازي كبلكن يلوم معنت مصيا ناي سفن ناي زخونه يكون عالمان زخبرلكا بوزي مخنيات يوم بخالي مخنيات ايكونن حروج نجر قلص يكون لكن حروج نجر يقنسيو سفنا بقى عالمان نجر قنس لزي خيل قنس
ስለዘይ ይኽእል ብዕጽፍታት እዮም ዘኽፍሉካ ስለዚ ኣብዚ ተሓሳቢ ጌርክን ክትመጻለክን ይሕዋተይ ኣነ መጀመርያ ግዜ ስፈ ገለ ክትእዝዛነ ከለኽን መጀመርያ ብዲኤችኤል ተኮይንክን ብዲኤችኤል የዝጥይቀልክን ብፖስታ ተኮይን ከዓኒ መጀመርያ ግዜ መስደዲኣ ክንዲዚኣ እያ ዝብለክን ክትጥይቃ እንተደልክን ብዋትስኣፕ መጽን ክትጥይቃ እንትኽእልክን ቁጽሪ ስልከይ 09 94 25 يدولكم بواتساب حتى تاني ياو أزاني شرو بربري حلبت كل نقرات نسرحيه زدل خنا قابزي كل أخلكن أخليه اتناي سفن ناي علبان مسددقن قلت سجيرال كنا لخو قلت سكون لكن تسفع يزقبر سسناين عخن فتوكلنا خبركم يعني كلهم لايك شير سبسكرايب مقالك عنا أي ترسعوا